فيتوريا هيختار كابتن المنتخب في عدم وجود محمد صلاح. بالمناسبة دي نحب نوجه الشكر لأول مدير فني سن السنة دي ولغى مبدأ الأقدمية في شرط كابتن المنتخب، وأول واحد عمل القصة دي واختار قال إن المدير الفني المنتخب هو اللي هيختار الكابتن، وساعتها اختار محمد صلاح طبعا. ده كان الكابتن حسام البدري في لما تولى الإدارة الفنية لمنتخب مصر. نشكره عليها، وحاجة كويسة جدا، من أهم القرارات في تاريخ منتخب مصر. الصراحة القرار ده مهم جدا. وكمان يبعد عننا اللعيبة اللي مبدأ الأقدمية، يجيب لهم الدور بتاع الشارة ونلبس كباتن لمجرد ان هي الأقدمية بس جابت لهم الدور، نلبس ناس ولا هم مؤهلين ولا هم عندهم الكفاءة، وياخد قيمة أكبر من قيمته ووضع أكتر من وضعه، ويقدر يستفيد بيه بعد كده قدام لسنين كتير قدام، وهو أصلا ما يستحقهوش. والنماذج كتير، واللي يقولك كابيتانو واللي يقولك أنا